بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين
يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين. يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين. يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا دعاءنا واقض حاجتنا بحرمة سورة ياسين، وأجرنا من النار ومن عذاب القبر ومن شر السؤال بفضل سورة ياسين. يا رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.